خويا راني صبرت ودارنا منين صافي قلت صافي الراجل صافي ولا معدي عليا كلام خايب، سيري بنت عائله، سيري هادي. حيت تحديتيهم وتزوجتي. اه، حيت تحديتهم. ما كرهتيش عائلتك ترجعي عندهم؟ عائلتي انا وانا راه ما كرهتهمش. انا راه خويا تنتصل به وتنقول ليه حشومه عليك، وتنطلبو نقول ليه اش درت، قول لي اش درت، وتيبلوكيني. قبل ما يبلوكيني تيصيفط ليا جوج الوجه ضحكين. اختي بلوكاتني، الوالدة بلوكاتني، تحت. شنو بغيتي تقولي للوالده الحاجه؟ شنو بغيتي تقولي لها؟ بغيت نقول لها راني مكرفصه وليداتي وماشي ما بغيت. شوف، انا ما بغيت منكم والو، بغيتي واحد، بغيت انا دارنا، بغيت نجلس في حيت ما عنديش فين نسكن، ما عنديش. راه حرام عليكم، راني صغيورين، راني وليدات صغيورين، اللي داز دابا تيبقاو فيهم اللي داز. وليداتي صغيورين وعرفتهم ساكن، لا خوال لا عمام لا حتى شي حد، بوحدنا. تنجيو من السبيطار الا مرضات ليا البنت ولا الولد تنجيو كاملين السبيطار، تطلع l'ambulance، تقول لي في l'ambulance راه ما يمكنش، راه تقول لي ما عنديش ما نخليهم. وانا عندي عائلتي بحال ما عنديش عائلتي. تبقى فيك الحال. اه، تبقى فيا ماشي الحال. شي بنت تقول ماما تنشوف شي مراة هي وبنتها وخواتاتها وداكشي، وتنقول علاش انا، علاش؟ حيت انت كبرتي مع ماما. انا كبرت معاها. انت كنتي دلوعه مع ماما. انا كنتي انت الصغيره. كنت انا هي الصغيرة فيهم، وكان كل شيء، وكانوا هما ضربوا لك الحساب. وكانوا تيضربوا لي الحساب، ولا ما قالتش مريم ولا ما كانتش، ولكن مريم عندك ولكن تفيقوها. نقول لك واحد حاجه. هذا الشيء فاش كان با الحاج. باش كان با الحاج الله يرحمه. فاش كان با الحاج الله يرحمه، الله منين يرحمه. عنده الفلوس وكل شيء، راه كانوا تيديروا ما لي. تفقديش الامان، حتى الوالدة ديالك تقدر تعطف عليك وتسمح لك. الوالدة راه قالت لي الوالده، قلت لها ما عنديش فين نمشي. تقدر قلبها يحن ان شاء الله الحاج. وعزيز المشكله. عزيز عليك. لا، المشكلة هي عزيز عليها الولد الماشي، حتى ولا تيقول لي علاش خرجتنا امي، حيت سمعها في التليفون، سمعها. واش درت لها انا؟ ما درت والو، مشيت غير نسكن في جيت، تفرقت مع راجل، مشيت للدار قلت لهم اللي كاين واللي كاين، انا راني تفرقت وراه بقيت في الدار.